La famille, bien. On se retrouve à un nouveau vlog. Donc, je suis le titre de la vidéo. Ça sera un vlog assez spécial. Je vais attaquer une préparation. Une préparation pour Jebel Toubkal. On bat les couilles. Le week-end, Inch'Allah, la salle qui fait un passage fitness, elle organise un événement. Un groupe de personnes, on va tenter Jebel Toubkal. Donc, qui va faire d'accord, ça sera la première fois. Ou Britnzam, d'accord, ما عنديش بزاف de la préparation. كاين الضوء تما ناقص. ما عنديش préparation بزاف لهادشي. Conditions physiques مزيان الحمد لله. دونك بقى لي quelques jours، بقات لي واحد 3 ولا 4 jours، واحد 3 ايام 4 ايام ديال البريباراسيون. دونك قلت ندير هاد لا سيري دو فلوغ بور الناس بوتيتر كاينين دي زابوني بوتيتر حتى هما يفول طونتي هاد لو تشالنج هذا ولا دوطر تشالنج باغيين يطلعوا لو بلو او سومي دو موند. Donc ça sera pour vous l'occasion de voir à peu près les exercices qu'il faut faire, d'accord. Je suis un professionnel physique, donc j'ai fait quelques petites recherches باش نشوف les entraînements اللي غادي يصلحوا ليا باش يعاونوني نوصل le sommet ديال توبقال. Généralement ça sera un renforcement musculaire, d'accord. خاصك تلعب على l'endurance ديال les muscles. Ça sert à rien تخدم بلا شارج ثقيله بزاف. Le plus important هو l'endurance. Donc داكشي علاش je pense غادي نمشي على des séries courtes avec de longues répétitions. قدر نمشي حتى 20-30 répétitions في كل exercice. Donc اليوم عندي leg day et bien sûr legs هما اللي غادي يقولوا لي غادي يصلحوا لي غادي يعاونوني في باش نطلع في السومي ديال توبقال. داكشي علاش غنخدمهم اليوم 3 وعندي ليسكالاد نورمالمون السبت. دونك عندي بيناتهم واحد 4 ايام. ملي ما خفت نكذب لو طون باش ما يجيونيش لي كورباتور. سا سيغ ا ريان نوصل تما بلي كورباتور نوحل على تحت ما نقدرش نطلع. دونك فوالا عندي لو طون، عندي سوفيزامون دو طون بور ريكوبيري. دونك ليتس جو يلا مشينا. بري ورك اوت اللي تناخد كوم اشاك ليك داي كيف عارفين نهار ما تخدمش ليك داي تناخد قهوه ايبان. دونك بون واحد شويه ديال الماء تندير معاه شندير معاه فين هو بري ورك اوت. فوالا بري ورك اوت غناخد هذا انارشي نيكست جين فروي بانش هذا مخير. جو برون اون سكوب وتنزيد معاها 3 حتى 5 غرام ديال الكرياتين. دونك جو بونس غادي تقادات مابقى فيها والو. بقات لي سكوب باش ندوز هاد ليك داي خصني ندوز ناخدها. دونك فوالا ناخد 5 غرام 3 ناخد 5 غرام نهار ليك داي ناخد 5 غرام ديال الكرياتين وتنخلطها مع اون سكوب شحال فيها هنا اون سكوب فيها 6 غرام بلاتي فوكس. فوالا دونك اون سكوب فيها 6 غرام. بري ورك اوت ديما كيتخاد نص ساعه قبل لونطرينمون. نص ساعه علاش؟ نص ساعه بلاتي نص ساعه لو طون يدير افي ديالو. لو طون ديك لا كافيين تدخل في الجسم ديالك وتفيقك. انسويت ديما واحد 10 غرام ديال بي سي ا احسن بي سي ا 8.1.1. هذا هو اللي كنت نقول لكم في لي زوطخ فيديو موديرن بي سي ا. لا سونس ديال اليوم كيف قلت لكم تصخى ان ليك داي. دونك تنبداو ديما بواحد 25 دقيقه ديال ليشوفمون تنجري فيها 3 كيلومتر 220 كالوري لي بروليت. انسويت ندوزو لي زيتيرمون 5 دقائق les ischios, les abducteurs, les quadriceps. C'est absolument les étirements de tous les muscles du frade. Comme ça tu peux attaquer la séance de frade ou tu as hani mani. Ensuite le premier exercice c'est le squat à la machine. خدمت كيف شفتوا بعد لي سيري ركزت على لي ريبيتيسيون كيف قلت لكم ما خدمتش على الثقل. دونك 20 ريبيتيسيون. بون هنا الكاميرامان غلط بغى يوريك لو بوا ديال لا ماشين ديجا فيها 47 كيلو. ما زدتش لي ديسك 47 كيلو كافياني الا بغيت ندير بعد لي سيري ديال 20 ريبيتيسيون. كي شفتوا الموفمون تتهبط في واحد الدرجه ديال 90 دوغري با بلوس. اي بيان سور لي جونو ديالك هانتوما غادي تشوفوهم دابا تو سويت. فوالا دونك لي جونو ان بو فليشي ما عمرك ما طونديهم ديما ان ليجي فليكس كوم سا تو بروتيج لي جونو ديالك. Deuxième exercice, leg extension unilatérale. غادي نخدمها رجل برجل et كيف شفتوا تنبلوكي تنسكويزي واحد 2 secondes الفوق. علاش؟ pour simuler au maximum
طلعه اللي غادي ندير في جبل تبقى داكور. دونك تتخلي لا كونتراكسيون على الميسكل ديالك، تخلي الميسكل كونتراكتي. اون فوا تسالي باليمنيه دوز اليسريه، اي كيف ديما بيان سور ديما حاول تخلي واحد 2 سكوند ولا 3 سكوند تخلي لو بلوكاج الفوق. troisième exercice leg press unilatéral، حتى هي تنخدمها جل بجل، تنحاول ننزل ا 90 دوغري ومنين نطلع نتسنى واحد شويه نبلوكي ونسكويز واحد شويه عاد ننزل. هاد ليكزارسيس هذا يبيرمي دو ستيمولي حتى هي تطلع داكور، باسكو الجبل تبقى غير تطلع. دونك داكشي علاش نبغي نخدمها جل بجل كوم سا نعوض رجليا يطلعوا. كاتريام اكزرسيس لو بوكس سكوات. دونك البوكس سكوات الفرق بينه وبين سكوات سي كو هنا تنجلس كومبليتمون، تنجلس على البون وتنهبط بشويه وتنطلع اكسبلوزيفيتي داكور. هادشي مزيان بور لي كوادريسيبس ديالك و بور لوندورونس ديالو. cinquième exercice لي كور. لي كور اللي تنديرو اسي داكور، هذا البروميير اكزرسيس ديال لي زيسكو اللي غادي ندوزو ليه. كي شفتو منين نوضين كينزل تحت كيبلوكي واحد 2 سكوند عاد كيعاود يطلع باش تخليو الميسكل ديالكم كونتراكتي. 4 سيري كيف ديما 20 ريبيتيسيون. دوزيام اكزرسيس لي ديسكيو غادي ندوزو لاينغ لي كور. لي كور وانت متكي دونك كيف شفتو حتى هي اون فوا تكون في لا فاز بوزيتيف ديما بلوكي الفوق. 4 سيري 20 ريبيتيسيون كيف ديما. ديرني اكزرسيس غادي يخدم لكم لومبير ديالكم وغادي يخدم لي زيسكيو. كي شفتو ما تنهبطش بزاف وما تنطلعش بزاف باش نخلي لا طونسيون على هادي دو موسكل هادو، اي رجليا حطهم على واحد لاموس. كيف تروح تحطوهم على واحد دي زالتير ديال 2 كيلو ونص. صحاب دونك هاد ليكزارسيس هادو اللي غيفيدونا رونفورسمون ديال الجامب باش نطلعوا للجبل. نطلعوا للجبل. دونك غيكون معايا نوضي غادي نحاولوا نطلعوا، ماشي غادي نحاولوا الجبال ولكن on va tenter مع نوضين، ماشي on va tenter, on va pas essayer, on va réussir ان شاء الله. نطلعوا حتى لو سومي ديال تبقى. دوك ليزيكزارسيس اللي شفتو دابا كي شفتو خدمت بالبوا خفيف مي كنت انا على لي ريبيتيسيون. علاش؟ بور باش لي جامب يوليو اندورونت داكور. تنخدموا لوندورونس ديال لي جامب كوم سا باسكو فيو كو الواحد غادي يتمشى باش طلع الجبل غتمشى بوندون واحد 7 300 سوايع، هو يمكن انكور بلوس. خاص لي جامب يكونوا اندورونت. الا ما كانش عندهم اندورونس والله لا طلعتي، خليهم هما يطلعوا وقول لهم تلاقاو تحت. دونك فوالا دابا غادي ندوزو ناخدو بوست ورك اوت. دونك كيف ديما تناخد 3 تمرات. علاش؟ سي سورس دو كاربس باش يطلع لك البيك دانسولين. البيك دانسولين كيف عارفين علاش كيفيد؟ باش تستافد من لي بروتين. لي بروتين اللي تاكل من بعد. دونك سكوب تناخد تشيكر ديال هاني ديها حرامه ديال شنو ندير. لا هاني جوج. دونك سكوب تناخد سكوب بونس ديما من بعد لونطرينمون اي 3 تمرات. ومع هادشي ديما واحد 5 غرام ولا 3 غرام ديال الكرياتين. دونك الكرياتين تناخد 3 غرام قبل و 3 غرام نيشان من بعد. تخلطها ديريكتومون مع التشيكر ديال لاوي ديالك 3 غرام ولا 5 غرام. بور لي سورس ديال الكاوز اللي ما بغاش ياخد التمر اللي ما يجيش عليه التمر ياخد بنان داكور، ولا خد معلقه ديال العسل حتى هي مزيانه. دونك عندك سوا معلقه ديال العسل سوا بنانه سوا 3 تمرات داكور. كيعرفين التمر ديما كيتخاد امبير 1 3 5 7 9 غادي يطالع بحال هكا. ملي تاخدو الكاوز ديالكم التمر والبنان تسناو واحد 4 ساعه بلا ما لو بيك دانسولين يطلع. ديك الساعه عند خد تشيكا ديال لاوي ديالك. دازت ساعه ونص بين لو ديرني تشيكر ديال البروتين اللي خديت لا ديرنيير كولاسيون نقولو. دونك لي روبا ما كيتبدلوش كيبقاو توجور لي ميم. راكم عارفين لا باز دجاج رز الخضره. لي كونتيتي تاهما ما كيتبدلوش داكور. سورتو اليوم غادي نطلع شو الكاربس كيف تنقول لكم نهار اللي كداي فيو كو تو برول بزاف لي كالوري خاصك تطلع الكاربس داكور. طلعو قبل باش تلقى لينيرجي باش غتدفع، يطلعوا واحد شويه من بعد با اوطون كو قبل مي طلعوا واحد شويه كوميم. علاش؟ بور لا ريكوبيراسيون. انا الفخاد هلكت هاد السيمانه هادي سورتو لعبت ماتش نهار الحد، وانا ملي تلعب ماتش عزيز عليا ندير داك البريسينغ او سكيفي تنبقى لي زاكسيليراسيون فهمتي كسيرينا و ميم طون عزيز عليا ملي تكون لا بال عند لي ديفونسور تنبقى ندور لعب دخالها فهمتي فاش او ميم طون صافي ان كارديو تندير او ميم طون كارديو او ميم طون تلعب كره. اي سبحان الله التعيا ما تخدم الفخاد مي لي كورباتور ديال الكره راه ما كيتمنى هادشي احمر اصاحبي. او خوش من الدوش واخا ولا كيما هادشي احمر ما عرفت. المهم التعيا ما تخدم الفخاد لي كورباتور ديال الكره ما كاينش بحالهم. ما عرفتش تلعب كره تلعب ساعه ونص ويومين ما تنتزعزعش من الفراش.
اي واخا هكا كانوا شويه عيانين خدمت الفخاد اليوم الله جيتي اوبليجي. الوغ بون تعاودوا تشوفوا كيف الفلوق اللي داز سلطه ماروكان مع الرز. شوفوا ديما طيبوا كلشي، طيبوه. الدجاج يقدر يبقى في الثلاجه واحد يومين، الرز حتى هو يومين، خضره حتى هي يومين. طيبوه باش تبقاو على راحتكم. طيبوا الحساب ديال 3 غران روبا في النهار بحال هادو اي 3 بتيت كولاسيون. بغيتوني غير جاجوست لي ديرني ديتاي ديال لا فيديو. الفلوغ اللي تلاح نورمالمون البارح او مومون فاش غتشوفوا لا فيديو هادي كاين فلوغ 40 ديال لونطرينمون اللي دوزت لونطرينمون ديال الكتاف مع السبعة الصباح. اللي ما شافوش الدراري لا فامي اللي ما شافوش، ها هو لو فلوغ. دونك غادي غير جو في جوست لو بروغرامي باسكو غنخرج. فوكس انا ندوي معاك مره واحده، ما غاديش ندوي معاك جوج مرات. فوكس فوالا الله يرضي عليك. دونك كيف قلت لكم جو في جوست بروغرامي لا فيديو، جو في لا بلانيفي مع الستة كيف ديما الفيديو كيخرج عندي مع الستة. اي غادي نخرج نقضي شي غرض، ندخل وديك الساعه نلقى لي كومونتير ديالكم. ديجا قريت لي كومونتير ديالكم جاوبت عليهم. اي بون شفت واحد الكومونتير قال لي بلاتي نوري لكم رضا بومزه فوكس فوالا. دونك قال لي كنتمنى تقرا هاد لا كيسيون تجاوبني عليها في الفلوق الجاي. اما حسن تخدم بيسابس و تريسابس في كل وحده فيهم مع ميوسكل كبير، لا قال لي مره وحده في لا سيمان ولا دخل كل وحده فيهم مع ميوسكل كبير. اي ميرسي بزاف اخويا. ما فهمتش هاد لا كيسيون جاوبت عليها، جاوبتك في في ليسباس كومونتير، وملي جيت دابا نقلب لقيتها ما تصيفطاتش لك. دونك سي لوكازيون غادي نعاود نشرحها لك. داكوغ. دونك اما حسن ما نقدرش نقول لك هادي احسن من الاخرى. علاش؟ حيت كل واحد والاحساس ديالو. كاين اللي كيعجبو ديك لا كونجيستيون حيت ملي تخدم بيسابس و تريسابس في حصه وحده تتحس بالبغا ديالك غادي تفرقع. داكوغ. كاين اللي كيحس مزيان اللي كيخدم بهاد الطريقه، وكاين اللي كيفضل يدخلهم مع ان غرون ميوسكل. فهمتي؟ ما نقدرش نقول لك هادي احسن ولا احسن، كل واحد والتمارين اللي غيليقوا ليه ولا لي بروغرام اللي غادي يليقوا ليه. انت جربهم بجوج وشوف اللي غادي تناسبك. انا مثلا سيمانه تنجمعهم بجوج والسيمانه اللي من بعد تنفارقهم مع لي غرون ميوسكل، هكا تندير. دونك فوالا قريت لي كومونتير ديالكم، غادي ندوزهم فيت في. اللي شاف راسو عارف راسو، يلا شان بتي بوز بلو. يلا مشينا فيت في بلاتي يدير الفوكس. فوالا يلا حنا طالعين فوكس باش بانوا لكم السميات مزيان. سي طلع جيسبر يكون كيبان لكم. غنجاوبكم كامل. ما فهمتش علاش كاينين دي كومونتير سورتو هذاك يمكن مع كتبت جريده داكشي علاش ما تصيفطش. داكشي علاش بونس ما تصيفط. المهم سمح لي انا جاوبتك في لا فيديو السي رضا الا ما خفت نكذب. داكور. دونك انا غادي نمشي قاد 3 دقائق غيبدا الماتش البلاصه. جيسبر نربحو ونتلاقاو من بعد. ديرني روبور عندنا. حط حوايجي، حط مابقاش تلبس لي حوايجي. شنو غضرب شي سكوات ولا مضيع؟ شنو زعما بغيتي دير معاك ديال توقال تضيع على اللومبير ديالك؟ انت تي بري زعما توقال. هاي تي فري ولا لا؟ دغوا ديما تحش من لي دغوا دو ما تسوى والو. اجي نهبطو ناكل. دونك توقال غادي يديرو معايا راس الطوال هذا. فينا هو راس الطوال؟ فينا تي فري؟ Je suis prêt à 100%. À 2000%. نهبط ناخد الغراب. بغيتي تاكل شي حاجه؟ بيجي 80. مو 80. بيجي 80. انا غادي نمشي بواحد لا بتيت سيري ديال 2-3 فلوغ على البريباراسيون ديال توقال. دونك سيغمون نتلاقاو غدا بور نوفو فلوغ. غدا غنعطيكم واحد لاستوس بور لي زونطرينمون. لقيت واحد لاستوس باش pour améliorer la condition physique ديال الواحد. داكور. دونك الناس اللي كانوا كيسولوني شحال هادي في السناب علاش كنت نتيني بواحد اللعيبه، وها نتوما غادي تفهموا علاش في الفلوق الجاي.
Donc ça va me permettre d'améliorer la condition physique. L'altitude, الجبل fait 4167 mètres, fait 4167 mètres d'altitude. Donc شحال ما تطلع شحال شنو؟ قلنا 4 كيلومتر 4 km. Il est con lui, hein. Mais il est drôle, très drôle. دونك شحال ما تطلع شحال ما الاكسجين قليل وصعيب باش تنفس تقدر تشدك الدوخه. لقيتي شي حاجه ما تاكل؟ بغيتي والو؟ انت بغيتي تاكل شيبس؟ شحال فيك البروتين؟ شحال فيا بروتين تبارك الله فيه اللحم تاكل وتفطر بيا وتغدى وتعشى. انا غادي نضرب لو ديرني روبا بشويه ديال الثلاجه ما شفتوش ما شفتيش غنضرب لو ديرني روبا اي نطلع نكمل دوزيام ايطا ديال البلاصه جوج زيرو ميطا الاولى اي انسويت ناتاكي ليكم لو مونتاج باش نحط لكم فلوغ غدا باسكو جو سي كو عزيز عليكم لي فلوغ اي شحال هادي ما فلوغيتش دونك غادي نمشيو في واحد لا سيري ديال لي فلوغ ان شاء الله ان شاء الله سي تو سباس بيان نحط لكم فلوغ ديال توقال ان شاء الله. بون غنخليكم هنا داكور نتلاقاو في فلوغ جاي ان شاء الله. كيف ديما بغيتي تتبع لا بريز دو مون سيزون ترينمون بغيتي تتبع حتى لاسونسيون توقال لو سناب في لا فان لا فيديو باش تابونا لاشين هنا باش تشوف فيديو موتيفاسيون هنا شوف فيديو جاي.